أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ملك يا مالك سبحان الخالق الرزاق. يا عزيز يا جبار سبحان الخالق الرزاق. يا غفار يا قهار سبحان الخالق الرزاق. يا جمال يا جلال سبحان الخالق الرزاق. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. يا خالق يا مصور سبحان الخالق الرزاق. يا الله يا رحمن سبحان الخالق الرزاق. يا غني يا مغني سبحان الخالق الرزاق. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث وبك نستعين. يا فتاح يا فتاح يا فتاح. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا هادي يا باقي سبحان الخالق الرزاق. يا وهاب يا تواب سبحان الخالق الرزاق. يا فتاح يا مرتاح سبحان الخالق الرزاق. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا رازق المقلين يا راحم المساكين. يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين. لا إله
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. يا كريم يا رحيم سبحان الخالق الرزاق. يا حليم يا رشيد سبحان الخالق الرزاق. يا شافي يا كافي سبحان الخالق الرزاق. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا لطيف يا ودود سبحان الخالق الرزاق. يا رؤوف يا ستار سبحان الخالق الرزاق. يا حميد يا مجيد سبحان الخالق الرزاق. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب أني مغلوب فانتصر. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صل على محمد وآله وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. اللهم مالك
مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا فتاح يا وهاب يا ناصر يا نصير يا ماجد يا واجد يا أحد يا واحد. يا فتاح يا وهاب يا ناصر يا نصير يا ماجد يا واجد يا أحد يا واحد. يا فتاح يا وهاب يا ناصر يا نصير يا ماجد يا واجد يا أحد يا واحد. يا فتاح يا وهاب يا ناصر يا نصير يا ماجد يا واجد يا أحد يا واحد. يا فتاح يا وهاب يا ناصر يا نصير يا ماجد يا واجد يا أحد يا واحد. يا فتاح يا وهاب يا ناصر يا نصير يا ماجد يا واجد يا أحد يا واحد. يا فتاح يا وهاب يا ناصر يا نصير يا ماجد يا واجد يا أحد يا واحد. يا فتاح يا وهاب يا ناصر يا نصير يا ماجد يا واجد يا أحد يا واحد. يا فتاح يا وهاب يا ناصر يا نصير يا ماجد يا واجد يا أحد يا واحد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم. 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 أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير.
سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله